بعد سنين طويلة عيلة سيدنا إبراهيم عليه السلام يلي تسموا بالعبرانيين راحوا عشان يعيشوا في مصر، وهناك صاروا مستعبدين من المصريين والملك تبعهم فرعون. وبعد مئات السنين انولد سيدنا موسى عليه السلام. سيدنا موسى تربى في قصر فرعون وتعلم كل علوم وحكمة المصريين. وفي يوم من الأيام راح سيدنا موسى عشان يطمن على شعبه، وشاف واحد مصري بيضرب واحد منهم، فضرب سيدنا موسى المصري ومات المصري ودفنه في الرمل. وفي اليوم الثاني لقى 2 من العبرانيين عم يتقاتلوا مع بعض، فقال سيدنا موسى: ليش عم تضرب أخوك؟ رد عليه العبراني: مين يلي حطك قاضي علينا؟ ولا أنت بدك تقتلني مثل ما قتلت المصري امبارح؟ ساعتها خاف سيدنا موسى لأنه عرف إنه خبر قتله للمصري انتشر بين الناس. ولما عرف فرعون القصة حاول يقتل سيدنا موسى، بس سيدنا موسى هرب على الصحراء وراح على مدينة بعيدة، وهناك تعرف على زلمة من مدينة اسمها مديان وتزوج بنته واشتغل عنده راعي للغنم. وفي يوم من الأيام سيدنا موسى كان مع الغنم تبع أبو زوجته، وفجأة شاف شجرة مشتعلة فيها نار، وسيدنا موسى استغرب لأنه الشجرة كانت النار مولعة فيها بس ما عم تحترق. فسيدنا موسى قرب من الشجرة شوي شوي عشان يشوف شو يلي عم بيصير، وفجأة سمع صوت عم بيناديه: لا تقرب أكتر يا موسى، واشلح من رجلك، لأنه المكان يلي انت فيه مقدس. أنا الله إله جدودك إبراهيم وإسحاق ويعقوب. وقتها موسى غطى وجهه لأنه خاف إنه ممكن يشوف الله سبحانه وتعالى. بس الله قال له: أنا شفت كيف المصريين ظلموا شعبي وذلوهم، وأنا سمعت صوتهم وصراخهم من العذاب، وأنا بتذكر وعدي يلي عملته مع إبراهيم بأني أعطيهم الأرض يلي وعدتهم فيها. عشان هيك أنا قررت إني أنجيهم وأخليهم يخرجوا من أرض مصر وأوديهم لأرض الخيرات، أرض الموعد. وهلأ أنا راح أرسلك لفرعون احكي له يطلق سراح شعبي. شو بتستنتج من قصة سيدنا موسى؟ مش هاي القصة بتدل على إنه الله مهتم فيك حتى في أصعب أوقات حياتك؟ سيدنا موسى كان عايش في قصر، وبعدين صار راعي غنم. كيف حول الله هذا التغيير في حياة سيدنا موسى لخطة من خلالها ينجي شعب الله بالكامل؟